ترسانة إيران الصاروخية التي ترعب المملكة العربية السعودية. مما لا شك فيه أن إيران أضحت من قوة إقليمية تهدد المصالح الغربية في منطقة الشرق الأوسط عموما، وتهديدا للمنطقة العربية والخليج العربي على وجه الخصوص. لماذا الخليج؟ من الناحية القومية والعرقية، فإن صراعا تاريخيا يعود للقرن الخامس قبل الميلاد لا يزال قائما إلى يومنا هذا بين الحضارة العربية في شبه الجزيرة العربية المتمثلة في الوقت الحاضر بدول التعاون الخليجي وعلى رأسها المملكة العربية السعودية، وبين الحضارة الفارسية المتمثلة اليوم بجمهورية إيران، إضافة للعداوة الفارسية ضد بلاد الرافدين وبابل وحضارات المنطقة الآشورية والسومرية والأكادية. أما من الناحية الدينية، فإن صراعا عقائديا بين شيعة آل البيت متمثلا بالتحالف الشيعي حول العالم تقوده جمهورية إيران من جهة، وبين محور أهل السنة والجماعة الذي تقوده المملكة العربية السعودية من جهة أخرى. أيضا هذا الصراع ليس حديث العهد، إذ تعود جذوره التاريخية إلى العقد السابع الميلادي إبان الخلافة الإسلامية الأموية، والقاسم المشترك الوحيد بين كل تلك الخلافات هو الجغرافيا، فطول الحدود المشتركة واختلاف الثقافات واللغات أدى لخلق تلك العداوة التاريخية، وعادت للواجهة من جديد بعد ظهور النفط العربي وأهمية الخليج المائي العربي في الوصول لموانئ النفط في المنطقة، مما دفع إيران لاحتلال إقليم الأهواز العربي ضمن مساعيها في توسعة شواطئها في منطقة الخليج العربي. كما لا يخفى على أحد تلك التحالفات الدولية لدول الخليج العربي مع دول عظمى كدول الاتحاد الأوروبي والولايات المتحدة، وعلاقاتها الودودة مع بقية الدول العظمى كالصين وروسيا والهند وغيرها، الأمر الذي قابلته إيران بتقديم الدعم العسكري اللامحدود لجماعات موالية لها في المنطقة العربية، أبرزها وأكثرها خطرا جماعة الحوثي التي تعكر الصفو والاستقرار في السعودية وسائر دول الخليج. وبالعودة للحديث عن قوة إيران العسكرية، إليك عزيزي المشاهد أكثر الأسلحة الإيرانية تهديدا لأمن الخليج العربي. نظرا للعقوبات الدولية المفروضة على إيران، فإنها تعتمد على تسليح جيشها بالصناعات العسكرية الوطنية التي لا تهدر الكثير من ميزانية الجيش المقدرة ب17 مليار و4 من المليار دولار سنويا، وكذا لا تجعلها تحت رحمة الدول المصنعة للأسلحة من حيث كفاءة الأسلحة وقطع التشغيل والغيار والبرامج الزمنية للتسليح. بلغ عدد أفراد الخدمة الإلزامية للقوات المسلحة للجمهورية الإيرانية 610,000 في العام 2017، وأكثر من 1,000,000 جندي خاضع للتدريبات العسكرية في الاحتياط. ويولي الجيش الإيراني أهمية بالغة في صناعة وتطوير الصواريخ البالستية والطائرات المسيرة التي تنتجها منظمة الصناعات الفضائية الإيرانية، والتي تعتبر رأس الحربة القتالي لدى إيران. الصواريخ التدميرية. صاروخ سومار، صاروخ أرض جوال يعمل بالوقود الصلب ثنائي الطور، يبلغ طوله 12 مترا بوزن 1900 كيلوغرام وبطول 12 مترا و40 سنتيمترا، ويبلغ مداه 3000 كيلومتر، وهو قادر على حمل حتى 10 رؤوس نووية أو متفجرة وإطلاقها أثناء التحليق. صاروخ عاشوراء. يعتبر صاروخ عاشوراء من أسلحة الدمار الشامل نظرا لقدرته التدميرية، يعمل بمحركين بالوقود الصلب بطول 14 مترا ووزن 2800 كيلوغرام، ويبلغ مداه 2400 كيلومتر، ويتم توجيهه بنظام القصور الذاتي، مما يتيح له تحقيق دقة عالية في إصابة أهدافه. منظومة صواريخ شهاب 1 وشهاب 2 وشهاب 3 البالستية التكتيكية، والتي طورتها وزارة الدفاع الإيرانية عن منظومتي صواريخ سكود بي وسكود سي، والتي اشترتها من روسيا وكوريا الشمالية في ثمانينيات القرن الماضي، وذلك إبان حربها مع العراق
ويتراوح مدى المنظومة بين 300 كيلومتر وحتى 2200 كيلومتر، مما يتيح لها تغطية نارية لكامل منطقة الشرق الأوسط وقسم واسع من أوروبا، ويجري تجهيزه بنظام رقمي يحسن مستطيل تبدده. وتقول بعض المواقع العالمية إن إيران قامت بشراء تقنيات توجيه حديثة لهذه الصواريخ من بعض الشركات الروسية لتطوير صاروخ شهاب 6 الذي لا يزال قيد التصنيع، والذي قالت إيران إن مداه سيبلغ 10,000 كيلومتر. ويضاف إلى هذه الصواريخ منظومة خرداد للدفاع الجوي وطربيدات حوت المضادة للسفن والغواصات، وترسانة صواريخ عماد وسجيل وقيام وسيمرغ وقدر وخرم شهر وزلزال وطوفان وقائم وفاتح وذو الفقار وفجر ونازعات وفلق ونور إيرانية الصنع المتعددة الاستخدام والإطلاق. قدرها خبراء عسكريون بأكثر من 320,000 صاروخ قصير ومتوسط المدى وبالستية. الطائرات المسيرة. كرار، أول طائرة مسيرة بدون طيار. أنتجت منظمة الصناعات الفضائية الإيرانية منها 4 أجيال. يعمل الجيل الرابع منها بمحرك نفاذ وبتقنيات الذكاء الاصطناعي، وهي قادرة على التحليق في ارتفاع 33,000 قدم وبسرعة 900 كيلومتر، ويبلغ مدى العمليات 240 كيلومترا. مهاجر 6، طائرة الحرب الإلكترونية الإيرانية، مزودة بأنظمة الكشف الكهروضوئية والليزر وأنظمة الكشف بالأشعة تحت الحمراء وأنظمة اعتراض العدو الإلكترونية والحرب الإلكترونية، وهي قادرة على عمل 40 كيلوغرام من الذخائر الذكية المخصصة لضرب الأهداف الثابتة والمتحركة والتحليق على ارتفاع 18,000 قدم وبسرعة 270 كيلومتر وبمدى عمليات يبلغ 250 كيلومتر. سامروغ، وهي الطائرة الأخطر في منظومة الطائرات المسيرة الإيرانية، أنتجت في العام 2017 على غرار الطائرة الأمريكية RQ-170 بعد احتجازها من قبل الحرس الثوري الإيراني أثناء مهمة تجسس في الأجواء الإيرانية، وهي قادرة على التحليق في ارتفاع 36,000 قدم وبسرعة 500 كيلومتر، ويبلغ مدى العمليات 4,400 كيلومتر، كما أنها قادرة على حمل ذخائر بوزن 600 كيلوغرام والدخول في معارك البر والبحر والجو. كما يمتلك الجيش الإيراني نحو 46 طرازا مختلفا من الطائرات المسيرة محلية الصنع، وهي مخصصة لأغراض القتال والدفاع والاستطلاع والتجسس، وتعتبر هذه المنظومة هي الأضخم والأخطر في الشرق الأوسط وآسيا. إيران والطائرات الحربية. يعتبر سلاح الجو الإيراني قديما ولم يتم تطويره منذ سبعينيات القرن الماضي، وخلال الحرب العراقية الإيرانية فرضت الولايات المتحدة الأمريكية حظر تسلح على إيران، مما جعلها تسد حاجة قواتها الجوية عن طريق شراء الطائرات الصينية والسوفيتية، والتي كانت في ذلك الوقت قديمة للغاية، إضافة ل80 طائرة عراقية من طرازات سو وميغ حصلت عليها إيران بموجب اتفاقية إيداع مع نظام صدام حسين إبان حرب الخليج الثانية، ولم ترجع إيران أي منها. وليس بمقدور إيران تصنيع الطائرات الحربية نظرا للكلفة المرتفعة لإنشاء مصانعها وعدم قدرة إيران على استيراد تقنيات الحرب الجوية أو قطع الغيار وحتى المعادن المستخدمة في تصنيع الطائرات، ذلك بفضل العقوبات الدولية المفروضة عليها، والتي توسعت وشملت مجالات أخرى بعد خوض إيران في النادي النووي. بالمحصلة، لا يشكل سلاح الجو الإيراني تهديداً على دول المنطقة، وبالكاد يكون قادراً على تغطية الأجواء الإيرانية بشكل دفاعي. صواريخ إيران في حسابات المملكة. تعد قوات الدفاع الجوي الملكي السعودي من أعقد أنظمة الشرق الأوسط والعالم، إذ تتميز بتشكيلة واسعة من منظومات الدفاع الجوي الأشهر والأكثر كفاءة حول العالم، كما أفردت لهذه المنظومة معهداً لتأهيل الضباط والأفراد والطلاب
المنتسبين لقوات الدفاع الجوي تأهيلاً تعليمياً وتأهيلاً علمياً يمكنهم من تشغيل أسلحة الدفاع الجوي وصيانتها والعمل في جميع مجالات الدفاع الجوي حتى يكونوا قادرين على تأمين الحماية الجوية للمملكة العربية السعودية. إليك عزيزي المشاهد تعريفاً بهذه المنظومة المتميزة. منظومة باتريوت MIM 104، وهي منظومة الدفاع الجوي الأشهر حول العالم من صناعة الولايات المتحدة الأمريكية، وهي من الصواريخ متوسطة المدى حيث يبلغ مداها 80 كيلومترا، وهي قادرة على تتبع الطائرات والصواريخ البالستية حتى سرعة 3 ماخ. منظومة ثاد، وهي منظومة دفاع جوي قادرة على مواجهة الصواريخ البالستية متوسطة وبعيدة المدى، وذلك داخل أو خارج الغلاف الجوي، يبلغ مداه 220 كيلومتر ويعمل بتوجيه عبر الأقمار الصناعية. منظومة S-400 من صناعة روسية، وهي المنظومة الأقوى والتي تتربع عرش الدفاعات الجوية حول العالم منذ عام 2017 وحتى اليوم. يبلغ مداه 400 كيلومتر وقادر على تتبع 32 هدفاً في آن واحد، كما أن المنظومة قادرة على إطلاق صواريخ متنوعة حسب طبيعة الأهداف المعادية. منظومة كروتال، وهي فرنسية الصنع، وللسعودية نسخة خاصة منها تعرف باسم شاهين، وهي قصيرة المدى إذ لا يتجاوز مدى الصاروخ 13 كيلومترا، وتتميز بسرعتها العالية وقدرتها على ملاحقة 6 أهداف في آن واحد، إضافة إلى سهولة نشرها وإطلاقها حتى من السفن الحربية. وإلى جانب منظومة الردع هذه، تمتلك المملكة العربية السعودية أحدث أنظمة الرادار وتتبع النيران، وفي مقدمتها رادارات آن TBY، وهي أمريكية الصنع وبإصدارات مختلفة، يبلغ مدى المراقبة فيها حتى 1200 كيلومتر، بالإضافة لنحو 800 منظومة دفاعية من المدافع الرشاشة الإفرادية والمزدوجة والرباعية من عيارات 23 ملم و37 ملم و57 ملم. وأنت عزيزي المشاهد، كيف ترى حرب الفضاء في منطقة الخليج العربي؟ وهل تشكل صواريخ إيران تهديداً للمملكة العربية السعودية؟ وفي نهاية حلقتنا مشاهدينا الكرام، إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات ليصلكم جديدنا إن شاء الله.